سلام خياتي، واش راكم؟ نتمنى كي يلحقكم هاد la vidéo كامل يصيبكم بخير وعلى خير وصحتكم لاباس. نرحب بالمشتركات الجدد ونقول لكم مرحبا بكم خياتي. طولت عليكم الغيبة، الله غالب، كنت تعرفوا مع السخانه مع كي تدخلي هكا تصوري في الكوزينة والله غير فيها بزاف خدمة. alors قلت نريح شوية ن reposer ان شاء الله ونولي ليكم. هنايا خياتي جبت لكم les tartelettes هادوك، يجوا بزاف هايلين. درتهم كنت خرجت déjà صحتو هذا وصبت واحد les moules هكا صغار بزاف بزاف صغار. قلت والله غندير بهم des mini tartes هكذايا. وهاي ليك خياتي، هنا كنت درت حبه تاع البيض، درت زوج مغارف كبار تاع الزبدة كيما راكم تشوفوها، كانت شوية دايبه خرجتها من قبل، راكم تعرفوا سخانه. درت قرصة تاع الملح، مغرفه كبيرة تاع la vanille، اللي عندها بودر اللي عندها liquide دير. وهنايا راني نطم في هذيك الحبة تاع البيض مع الزبدة، ودرت نص كاس تاع sucre glace. هاي ليك la vanille اللي كانت عندي، كنت درت l'arôme تاع citron هذيك. هاي ليك ما كانش عندي la vanille. تحبوا ديروا مبشور تاع القارص، تحبوا ديروا تاع التشينا، ولا عندكم مخبيينهم في ال congélateur ديروا منه، يعطيكم بزاف ذوق شباب. هاي لك خياتي، هنا نقعدوا نخلطوا. قلت لكم ندير نص كاس تاع sucre glace ولا ديروا 4 مغارف كبار تاع السكر. هاي لك هاي لك خياتي، هنا نقعد نزيد في الفارينه. هاي لك خياتي، درت 4 مغارف كبار كيما تاع الصابلي تاع السكر. قلت لكم ما نديروهاش يابسة، بالفارينه رشه تاع في الفارينه الخميره تاع العجينة تاعنا ما نديروهاش يابسة هكذا، ونقعد هكذا غير بالاصابع تاعنا يخرجوا طريين، ما يخرجولناش يابسين. شوفوا هذاك ال four ديالي مسبق خليته يسخن، درت l'arôme تاع citron. وهنا نقعد نزيد في الفارينه. قلت لكم ديروا العجينة تاعنا طرية. هاي لك خياتي، بعد ما طمت لي العجينة ديالي هكذا كيما راكم تشوفوا، نغطيها ب film alimentaire ونخليها ترتاح شوية. و en même temps نروح نوجد ال crème pâtissière تاعي. هاي لك شوفوا شحال جات طرية، نخليها de côté. هامليك خياتي les fonds de tarte تاعي طيبتهم، ما خليتهمش يتحمروا بزاف، من بعد شعلت لهم من الفوق. هامليك شوفوا هذاك ال moule تاعي شحال صغير بزاف. ولا la crème pâtissière هذيك راني دايرتها déjà في القناة تاعي. ندير زوج كيسان تاع الحليب، زوج مغارف كبار تاع المايزينا، وندير 3 مغارف كبار تاع السكر، ونخلطهم فوق النار حتى يعقد لي الخليط هذاك ديالي. ومن بعدك هنا كنت درت l'arôme تاع ال pistache، كنت درت شوية برك باش يعطي لهم هذاك ال goût. وجات la crème pâtissière تاعي جات بزاف بنينه، فيها ال goût تاع ال pistache. وهنايا نعمرهم، درتهم في la poche à douille هذه كيما راكم تشوفوا. وقطعت les fraises هذوك، قطعتهم en petits dés هكذايا وشبحتهم من الفوق. ما كنتش حابة ندير حبه هكا fraise كبيرة باش ما تخسرليش الشكل تاع les tartes تاوعي. هكذا قطعتهم des petits dés هكذايا، هكذا كيما راكم تشوفوا. وشوفوا شحال خرجوا لي بزاف شابين، خرجوا لي بنان وهايلين وطريين. وكون درت لهم nappage من الفوق هكذا باش يعطينا هذيك اللمعة شابه من الفوق. وهذه هي خياتي، هادو هما les tartes تاوعي، خرجوا بزاف بنان. نتمنى تجربوا الوصفة هذه. شوفوا كيفاش درتهم من الفوق. اللي عنده الكيوي هكا، اللي عنده ال banane، اللي عنده الكيوي تجيه بزاف شابه هكا مع هاد la couleur هادي ال vert. هامليك خياتي، نقول لكم تهلاو في روحكم بزاف بزاف وسلام.